لم كل الازايز اللي عنده. ده مش كده وبس، وده راح اشترى كمان. سيبك من الكنزايه دي، هي فرقعت بس بص كمية الازايز اللي كانت عنده واللي اشتراها علشان يعمل الفيديو ده. جاب الازايز دي، انا مش عارف اساميها ايه، دي عصير ولا ايه معرفش، وهيحدف من فوق تنزل الازازة تفرقع. دي بيرة دي معروفة. جاب الازايز البيرة اكسر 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 اكسر، خلينا نخلص. بس تمنها غالي الحاجات دي ولا ايه؟ ودي كمان معرفش اساميها، بس بص لما بتنزل دب دب دب. بص دول كمان، ده شكله عصير ليمون. ده برطمان زيتون نزل اتفرتك 100 حته. ده ايه ده بقى؟ اللي يعرف اساميهم يا جماعه الحاجات دي لازم يعرفني. دي ازازه عصير كبيره دي ولا شربات دي ولا ايه؟ ده ايه اللي بيرشوا فوق ده؟ خمره دي برضه؟ اللي يعرف يكتب برضه. فتح بقى الكيسه الغريبه العجيبه دي، طلع كوبايه هتحدفها هتقع عادي، مش هيجرى لها حاجه. امال الازازه دي هتنزل بتفرتكه 100 حته. بص كده، اوبا يا نهار ابيض. تخيل هو كلف الفيديو ده كام علشان يعرف يعمل الفيديو ده؟ كام في الازاز دي؟ اكيد غاليه ولا ايه؟ اللي يعرف لازم يعرفني، واللي ما يعرفش ما يفتيش.